السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم يا البنات جبت لكم شريت حويجات لبنتي غزالين غزالين، لقيتهم في البال، ولكن ماشي هذاك البال اللي هكا الحوايج ملبوسين ولا، لقيناهم بالتيكيتا باقيين جدادين وقليل فين كنلقاو حوايج بحال هكا، يعني البال وتلقاي حوايج اللي باقيين نقيين ما ملبوسينش، اللي باقيين بالتيكيتا ديالهم. الصراحة فاش لقيتهم ما قدرتش نخليهم وخديت ليها غزالين غزالين كيحمقوا زوينين. وغنشارك معكم حوايج واحد ال tapis ديال الكوزينة، الزربيه ديال الكوزينة خديتها حتى هي زويونه، واحد الثوب ديال ال rideau الكوزينة، عطوني رايكم فيه، انا عجبني بزاف بزاف، اللون ديالو غزال كيحمق زويون. دابا غادي نبدا معكم بالحوايج اللي خديت لبنتي وغزالين كيحمقوا زوينين، عطوني رايكم فيهم. شوفوا كي دايرين، شوفوا لقيت لها هاد ال manteau هذا، شوفوا ال manteau كي داير فنن زوين سخون وغزال غزال. هاد ال manteau هذا غزال، عرفتوا؟ شوفوا القب كي داير وما ملبوسش البنات، ما عمرو تلبس، زوين la marque ديال زارا، هانتوما la marque ديال زارا. المهم ها هي la marque ديال زارا، هانتوما بالتيكيتا ما ملبوش نقي، هانتوما نقي نقي زوين بزاف. هكا la marque ديال كيابي ولا زارا راه منين كيبقاو عندهم الحوايج وكيديروا عليهم العام كيعطوهم لما للبال، يعني كيبيعوهم لما للبال وكيوليو هما يعاودوا فيهم البيع. هانتوما شوفوا كي داير غزال بزاف بزاف، فنن فنن زوين هذا ال manteau. هانتوما باقي بديالتو زوين صراحة زوين. هكا عنده القب كي بحال هكا فيه ال fourrure، هانتوما وسخون، الثوب ديالو زوين بزاف ما كيتحبب ما والو زوين. هانتوما غزال فيه الجيوبه هنايا جوج هكا، فيه الجيوبه. فنن زوين وسخون بزاف الصراحة. الا مشيت نشري هذا في الجديد غادي نشريه غالي بزاف بزاف، يعني راه يقدر يوصل حتى 400 درهم فاش غادي نشريه في الجديد، ولقيتو داير ليه 70 درهم، خديناه ب 70 درهم، 70 درهم ما بغاش يتنازل عليها، 70 درهم باش خديناه. غزال بزاف بزاف زوين. وخديت لها هاد التريكو هذا، خديت لها هاد التريكو هذا زوين حتى هو بزاف بزاف زوين. هانتوما كيجيو هكا كميمات وقصارين شوية، ما كيجيوش يعني الكميم طوالين بزاف. وها هو كما شفتوا حتى هو راه باقي بالتيكيزه ديالو باقي نقي، هانتوما نقي زوين بزاف بزاف، وحتى هو سخيخن وزوين، عنده الجيوبه، ها هما الجيوبه هنايا زوين وسخيخن. هانتوما بحال les manteaux داير ليهم 70 درهم، وهاد les pièces هكا لي صغارين داير ليهم 25 درهم. هانتوما غزالين البنات، ولا تمشي ل magasin زارا او كيابي تاخديهم، او زعما تاخديهم غاليين، واحد غياخدهم غاليين. شوفوا شحال غزالين فنين، قلت لكم راه صدفة، يعني قليل قليل فين كنلقاو كي بحال هكا les pièces في البال هكا بالتيكيتا ديالهم، قليل بزاف بزاف زوينين كيحمقوا زوينين. غادي نوريكم السبرديله. هنا البنات خديت لها السبرديله، شوفوا كي دايرة هاد السبرديله واعرة البنات، فنه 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 بزاف، حمقاتني ما تصوروا. رطبه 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 من هنايا، رطبه مستحيل تضرها في رجليها، زوينة بزاف. وشوفوا شحال نقية وزوينه وما عمرها ما ملبوسه. تصوروا البنات حتى هي لقيناها في البال، لقيناها ب 100 درهم، فنه فنه كتحمق، ولكن هو راه قالنا 2600 وخلاها لينا ب 100 درهم، ولكن راها فنه. شو هادي في الجديد راه ما تاخذوهاش حتى ب 200 درهم، فنه كتحمق. عرفتوا راه رطبه من الداخل، رطبه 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 بزاف وما عمرها ما ملبوسه، زوينة بزاف كتحمق، وجات في الرجل غزاله زوينة بزاف بزاف، شكلها كي داير واعر، شكلها زوين بزاف فنه. شوفوا شكلها كي داير زوين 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 زوينة فنه فنه، جات فنه هادي رطبه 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 زوينة زوينة. ونفس الثمن ديال السبرديلات الصغار بحال السبرديلات ديال الكبار، ولكن راه عنده السبرديلات غزالين، يعني واحد اللي عنده السبرديلات فنين وجدادين كي بحال هكا جدادين. عرفتوا شنو هما جدادين البنات؟ راه جدادين، راه ما عمرهم ما تلبسوا، نقيين كيشعلوا فنين. بصراحة انا عييت ما ناخذ لولدي في السبرديلات هكا من جديد وما كيصدقوش نهائيا، وكيضروا هنايا ها عندهم ماشي رطب وما عامرينش كي بحال هكا، كيضروا بزاف وكيتقلع لهم هذا الفراش هذا. من بعد كيتقلع، هي وحده عند ولدي خديتها له جديدة تقلع لها الفراش من هنا، ولقينا هكا لتحت مربعات ولات كضروا في الرجلين ديالها. اما هذه غزاله كتحمق صراحة، ولدي ما لقيتش ليه، لقيت غير هكا ديال البنيتات اللي زوينين بزاف ورطبين، يعني ورطبين ما يضرهمش في رجيلاتهم، غزاله. اما الولاد لا، ما عندوش يعني بهاد الجودة هذه، ما كاينينش، كاينين شوية ناقصين الجودة ديالهم ويقدروا يضروه في رجليهم. شادي شحال فنه زويونه بزاف بزاف الصراحة، غزاله حمقاتني. صافي هادشي بالنسبة اللي خديت لبنتي، خديت لها هاد الحويجات هادو فقط، هادشي اللي خديت ليها صافي، هادشي اللي لقيت يعني. وفي المدينة خديت انايا صابون. دابا راه عرفتو البرد والشتا وكنبغيو نتسخروا هذاك الشيء صافي ديال العام الفايت حيدناهم. خديت البنات صابون هكذا، خديت هادو زويونه، هادو حتى هما رطبين، هانتوما رطبين من هنايا ما غاديش نضروا في الرجلين، زويونين رطبين هادو. وانا كيعجبوني في اللون الكحل، خديتهم في اللون الكحل. انا كيعجبني الصابون هكا نتسخر به مع الجلابه او مع الكيطمه، او نتسخر به هكا ونهبط للحانوت او السوق، او كيعجبني الصابون. بقيت لبسي les bottes ولا les bottes راه ماشي يوميا وماشي تسخره. صافي هكا البنات زوين بزاف عجبني كما قلت لكم رطيطب. وخديت تقاشر تقاشر دابا ولا البرد. صافي البنات هادشي بالنسبة اللي خديت في الحوايج، خديت هادشي فقط، يعني هادو خديتهم لبنتي، هادو خديت لها السبرديله، وانا خديت صابون وتقيشرات. غنوريكم شنو خديت الكوزينة البنات. هادو ديال الكوزينة انا كنت واخداهم يعني شحال هذا، ماشي عاد دابا خديتهم، يعني غير كانوا محطوطين عندي. ودابا منين بغيت نخيط الثوب قلت علاش ما نوريهش لكم. عاد شوفوا اللون اللي خديته البنات غزال، جا كيحمق زوين. عاد هانتوما زوين بزاف هاد اللون هذا، هاد اللون زوين كيحمق، جا غزال غزال في الكوزينة البنات. فيه هكا. بحال ال brun cassé، فيه شوية ديال ال gris، ال gris اللي بارد ماشي مغلوق، وفيه الاحمر. الوان اللي زوينين وكيجيو في الكوزينة غزالين، غيجي زوين بزاف بزاف. قلت نوريه لكم عاد هكا نخيطو، حيت غادي هكا نمشي نخيطو. زوين بزاف الثوب كيحمق، جا غزال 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 البنات. الثوب بحال هكا جا زوين. ديال الكوزينة كيحمق، لوين فنان بارد، واحد اللون اللي مفتوح وفيه الوان اللي مفتوحين ماشي مغلوقين، زوين بزاف. غادي نخيطو الشرجم ديال الكوزينة. دابا نوريكم ال tapis اللي خديت الكوزينة، الزربيه زوينة حتى هي وفيها الوان اللي زوينين بزاف. شو الالوان اللي خديت فيها؟ خديت فيها حتى هي ال gris والاحمر، الوان اللي باردين، ولكن هنا في الارض ديالها دائما كيكون اكثرية الزرابي هكا او les tapis ديال الكوزينة كيكون فيهم ال marron، هو اللي كثير بزاف. اكثرية كيكون ال marron في الارض كثير، هو الكثير بزاف. انا بقيت كنقلب حتى لقيت هذه اللي فيها هكا ال gris والاحمر، داكشي علاش خديت لها هذا الثوب ديال الكوزي ديال الشرجم، يكون هكا حتى هو فيه شوية ديال ال gris والاحمر. هانتوما قولوا لي كي جا. بصراحة جات زوينة زوينة بزاف بزاف، جات غزاله. هانتوما جات زوينة بزاف كتحمر. وهذه الطابي الصغيرة ديالها، هي هذيك بحال هكا. شوفوا اللون ديالها جا زوين بزاف كما قلت لكم. هذاك الشيء علاش خديت ال rideau مفتوح، الخاميه اللي غادي ندير للشرجم خديتها لون مفتوح بزاف، ولكن فيه نفس الالوان اللي كاينين في الطابيه، حتى هي فيها ال gris مفتوح، فيها الاحمر هكا اللي غتمشي ليا مع هذا، واللون ديال الارض هكا هكا يعني مفتوح بزاف. تعطونا رايكم كي جاوني هاد الالوان هادو، واش زوينين؟ وينال اعجابكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من ال like ومن تعليق زوين، وشكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.